يا الله. يا الله، اللهم صل على محمد وال محمد. كوخ الحرية على الشارع مقابل من؟ مقابل الكفيل. هذا قطعتين. حلو. ثقيل هذا، مو الخفيف. درجة هذا أولى. الثقيل، الدرجة الاولى. زين. هذا الماني. حلو. حلوة وتجنن وتخبل. تمام. وبي طاحون وبي الوان كامله. طاحونه وخلاط. طاحونه وخلاط. 15 سرعه. 15 سرعه، مو سرعة واحده. والله عمي زين. شوفها. صدق 15 سرعه. مو انا غلطان. يلا عوفوا لحمي ها. اي والله. اكو شغله صغيرة انبهكم بيها. اي. انه هذا الخلاط اللي مالت هذا اصلي، ال plug. أصلي. راس plug اصلي. لازم. اذا مو اصلي يموع. تمام. وش ليش علاقة بهاي الاذيه؟ اي. اليوم انا من اريد اخذ حاجة اكون راسي مرتاح او بالي مرتاح. 100%. ليش؟ عندك جهال، عندك اطفال، عندك شيء شياتين. صحيح. يجي يلزم ال plug، راسي مرتاح، plug اصلي وراسي مرتاح. والله عمي صح. ولا على قولة هذا يقول لا ارى القرد ولا ادري القرجراني، ولا اجيب مشكلة لنفسي ولا هاي. صح. اخذ حاجة اصلية ومرتبة وبيها ضمان. والله عنتر انت هاي يعني تهتم اكد في هذا عليها. الموضوع. لازم اكد عليها. اي عنتر. كل العالم دا يبيع ب 25. اي يمك ب 20. لا. عاد بيش عنتر؟ بس اليوم. اي. عوفوا لحقي. بيش؟ ب 15,000 دينار مقابل الكفيل. عنواننا ضماننا بغداد الحريه، شارع العريف، مقابل من؟ مقابل الكفيل. كوخ الحريه لو انا غلطان. والله كوخ الحريه. number 1، number 1. number 1 والله عمي. كميات. خير من الله وبركه. كراتين power. كراتين عمي. خير ما من نجيب الله كرتون. وبركه. كراتين. ما نجيب الفضل كرتونة. من الله وللبيت. الله يزيدك. وال 12 امام المعصومين. اكيد. ودعاء متابعينا، الله يحفظهم ويحفظ امه محمد. أهم بحق شيء. محمد وال بيته. بيش؟ ب 15,000 وبس اليوم. اقطع ابو جبار.